اليوم بدي ساوي لكم الليموناضة اللبنانية، مشروب صيفي ولا أروع من هيك، وأهم شيء بدون خلاط، وشغلته كتير سهلة وبسيطة. شرفوا معي. هذا الإبريق كله ساويت لكم إياه بكيلو واحد من الليمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والله المنظر بيفتح النفس. أول شي بتجيبوا لي كيلو ليمون حبة صفرة، والحبة بدنا إياها تكون طرية، ما بدنا إياها تكون ناشفة لحتى يطلع منها عصير 100%. ولا شو بدنا نساوي؟ بدنا نقطع الليمون بقشره، ما بدنا نقشر الليمون. هي الشغلة كتير مهمة لأنه قشر الليمون بحافظ على نكهة الليمون والزيت يلي بقلبه. وبدي أقطعها بهذا الشكل، ولا أبسط من هيك. شايفين اخواتي هذا الحجم يلي بدنا اياه. انا ليش عم ساوي لكم هذا النوع من الليموناضه؟ لانه اول شيء ما بدها خلاط، وثاني شيء طعمتها بتطلع معكم ولا اروع من هيك. هلا قطعنا كل حبات الليمون، بدنا نحط عليهم السكر وننقعهم، ولا ابسط من هيك. هلا بنجيب الليمونات وبننزلهم على الزبديه وبنعير لهم السكر تبعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. منظر الليمون لحاله بيفتح النفس. لكل كيلو ليمون كاسه واحدة من السكر او 200 جرام من السكر. هلا بوزع عليهم السكر وبقلبهم وبتركهم تقريبا ربع ساعة لحتى يطالعوا المي تبعهم. وبهذا الوقت خلونا نكسر هالبطيخة مع بعض. يا بسم الله. هي البطيخة من امبارح اشتريتها، بس شاكك انه ما تطلع حمرا، لهيك قلت لازم نقسمها مع بعض. خلونا نسمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حظي منكم، خلونا نسمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. لك يا هيك البطيخ يا اما بلا، طالعه اكثر من ذهب. خلونا ناكل قطعه وبعدين بنكمل عصير الليمون. هي الطريقة الصح لتقطيع البطيخ. بسم الله. والله كان ناقصها شقفة جبنه. مثل العسل هالبطيخه. بدنا ندعك الليمون بقشره، هي الشغلة كثير مهمة. اهم شيء ندعك الليمون على الاخير، يعني بدي اياه يروح نيفا يفرط فرط. وهلا بدنا نصفي عصير الليمون يلي طلع معنا. هي الكمية اللي طلعت من كيلو ليمون. فضي عليهم لترين من المي الباردة، لكل كيلو ليمون بدي لترين من المي. بسم الله الرحمن الرحيم. واخر شيء بدي احط عليهم نقطتين ثلاثة من ماء الزهر، ما بدنا نكتر لانه هاد essence من ماء الزهر، هيك 100%. وهلا برجع افضيهم على الابريق لحتى يختلط الليمون بماء الزهر. شايفين لي ما شاء الله اخواتي على هاللون اكثر من ذهب. خلونا ندوقها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. والله مشتهيكم بهالكاسة. يا سلام على هالطعمة، ضروري تجربوها. كاسة واحدة ما بتكفي، بدي أعبي كاسة تانية. وهي الليموناضة لازم تجربوها، بتطلع معكم أكثر من ذهب. وكان معكم الشيف علي، تحياتي لكم.